افريقيا دولة يوسيا طحان، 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 يوسيا طحان. جوارات مش خالصة، جوارات متحايل يا متحايل يا متحايل يا عبد السلام اليوسي، هلكتها ال club يا عبد السلام، هلكتها هلكتها ال club. جوارات مش خالصة، 1.5 مليار. وين فلوس قطر؟ وين فلوس فيرونا؟ وين فلوس العباد الكل؟ وين فلوس الامازيغ؟ وابشي وقفونا اخويا على خاطرك انت تابع الدولة وتابع الغنوشي، انا معاك. افريقيا دولة يوسيا طحان. علاش خرجوا فيا انتم المسؤولين؟ ياو افريقيا دولة يا خليل، لا يا خليل يا خليل يا خليل. الافريقي نتاعنا، الافريقي نتاعنا اخويا، الافريقي نتاعنا ما عندنا مشكلة، لا نحبوا ولا نضربوا ولا نكسروا لا حد شيء. عندنا مشكلة مع رئيس ال club، حتى حمزة الوسلاتي خاطيك، ما عندناش مشكلة معاك. ما يهش عليك التليفون، ما يهش عليك التليفون. شوية ما تعرفناش انت حكيت انا جيت من الغربة. ايش حمزة؟ ما عندنا حتى مشكلة، كنا ايش اخويا ايش؟ وحده واحدة. كيفاش؟ كيفاش؟ انا كيفاش؟ حلبنا له نعرف وقال حمزة خويا صغير. حمزة تفكرني هذا ما تعقلنيش. معاه انا معاه، ما نلزمنيش نسيبوه هنا، ما نسيبوه لهمش، ما نسيبوه لهمش. فما حتى مشكل، فما حتى مشكل. عدلين. حتى انا كيفكم راه كل شيء مأيد، راه كان حمزة قاعد معانا توا كهو. مشكلة مع جماعة. ندخل خدم. حمزة سيبني مع حمزة، حمزة حمزة ما عندناش مشكلة مع الحاكم. سجلنا خلينا جمعية وحدنا ساعة واحدة وقفونا حتى حد ما يقف. خويا قدام حتى حد ما ينجم يوقف. نجم نصورك سمعتوه ولا انا في ال live مشغول فيه الكل. يا ودي وخيان نحن كنا حتى مع عبد السلام اليوسي. لحظة لحظة لحظة، لا مش تعرف الناس. هاو تجرى واحكي معانا. هاو حمزة الوسلاتي. واضح انت ما يهز عليك التليفون يا ودي. شاملة في الحكاية هذيا. نحبوا نحبوا الاشخاص ولا الجمعية؟ نحبوا الجمعية. هكا ناخذ الناس كل الجمعية ويبعدونا منه خويا، هبلنا خويا. ناخذ الناس كل الجمعية، الناس الاشخاص. كيفاش قول لي انت خويا؟ باللي جي انا انت ممكن تفوتني بعام ولا بعام. يا ولدي ما نسموش في العمر. احكي لي شنو تشرب وشرب. انا شارب انا. شوف باهي خويا، بعد عليا الحاكم والحاج. ما انا فيس. يا ولدي مكتوب في حاكم الدولة. خويا وين جبتك؟ خويا وين جبتك؟ مريض اعمل هكا. علاش تخمم فيا؟ حسن يقول لك جيت من الغربة. انت بعتوا علينا شوية رجال حساب صح. اخرجوا فسونا فلوس ديرونا وين؟ اخرجوا فسونا الفلوس اللي سمينا. وعزوز الكاميرونيه التحية نتاع علم، التحية نتاع الكاميرونيه هذوك، عطينا انتم صور ما تحشمش. باش يحكي لكم الحقيقة. نحكي مع الرجال، نحكي مع الرجال، انا مانيش خالصين، نحكي مع الرجال. تفضل. لاباس بالله بلا حمزة، حاجتي بحمزة، حمزة اللي عملته انا اليوم راني حد الحبس déjà، وراني كنت حتى واضح. ماشي، علاش ما ناخذوش يد واحدة يا خويا؟ يا ولدي تو ناخذوا يد واحدة ونعاملوا ناخذوا مع جمعيتنا. يا ولدي ناخذوا مع جمعيتنا. والله يا حمزة يخرج هو. كمل احكي، خلينا نحكي انا مش نحكي. لا ما عادش انتوما الوزول قدم اللي كنت نحبكم تكرهتوا، راكم ربك على الاخر، راكم تكرهتوا. راك خويا ربك، راك تكرهت انت في ال virage، راك تكرهت تكرهت. نقول لك علاش؟ خاطر انت ممكن تعمل من قلبك، اما فما ناس قاعدة تخدم بيك ربك، فما ناس اعمل هكا حبك انت ربك. نقول لك علاش، نقول لك علاش نحبك. هذاك اللي غايبتك. حمزة، حمزة برجولية، جاوبني على هذه قدام الرجال الكل. بلال زيكو المرسى نتاعنا، انت بعثت له زوز من الناس، انت بعثت له زوز من الناس، انت طلبته déjà. لا لا ما هو لا لا خلينا نتكلم، خلينا نعطيني preuve. ما نطلبش انا، عمري ما نطلب. انت بعثت زوز من الدبو اللي ما نعرفش تبع شكون بتاع الشباب، وهو طلب وطلعوا اللي جايين زادمين عليه ولاو يطلبوا منه في الصباح. نقول لك حاجة، ريتو بلال هذاك زيكو ما نعرفوش هذا شكون، انت ما تعرفوش تمني ولا من بالله. حيوتو هاي بلال تونس، حيوت تونس تعرفوا، مش انت ما تعرفوش. ريت كيفاش هكا توريني اللي انت ما تفهمش كيف. دخلنا في زيكو تو، وصلتنا club ولا زيكو؟ هذه مشكلتنا، كي ال virage مش يتكلموا على ال virage. شكون ناكل في العرس؟ ينيكوا في العرس الكل. شكون كلبي تو؟ شكون كلبي؟ كيف؟ اسمعني اسمعني، صور نحكي مع حمزة تروش اليوم، صور في بالي اليوم مركز وجه ديما جيتك نجري انا. اسمعني اسمعني، انت جيت وقفت الماتش، كلم فيه انا جيتك نجري. اسمعني نزال، مش كنا لو نحن اخويا، انا مش مع حتى شخص، اقسم بالله العظيم، واول مرة نعمله ما عادش كان امك تخبط عليك راضي والديك قبل ربي ربك. عارفين ربي باش يشدونا ويوقفونا فوق. شكون يجبد؟ والله ما يجبد حتى الواحد، والله نجبد لكن عبد ساكت.